واش l'équipe، واش راكم شويه؟ صحة رمضانكم، صحة فطوركم. وصلنا عند meeting، وصلنا ال meeting تاع Ignition. على بالكم الحكاية كيفاش الدنيا من هيك. قلت لكم بلي la prochaine vidéo حتكون تاع la GT 500، mais malheureusement مولاها ما قعدش، انا ما قعدش. بالك حتكون une prochaine fois ونديروها، ماشي دوكا. ما حنيجيو عندكم une surprise اليوم، surprise بيضاء و surprise كحلة كي تشوفوها وتفهموا essentiel. هيا دوك نروحو نشوفو الطوموبيلات ديالك. Voilà l'équipe، ça commence bien. هاي العروسة ديالي وهاي ليك الكاميرا منا. هادي c'est une RS V6 واللي منها كيف كيف 3.6 V6 كيف كيف. عندكم منا une VR6، الله اعلم. Non Saxo، الله يبارك. الله يبارك. هنايا تاع نون كلوب، راكم تعرفوهم déjà تاع نون كلوب. دوك نديرو لكم la page تاعهم هنايا باش تروحوا تشوفوهم. تابونيو في la page تاعو، عطاو له la force مليح. هو يدير الاخر تاعو، ال concept تاعو هايل. والله ما راجل انت. الله يبارك. عندنا une Ford، je veux pas dire de bêtises mais شنو هادي Ford quoi؟ ليد ياكوزا. الله يبارك. رضا B 228 224 pardon. الله يبارك. عندكم une GTI هنايا édition 35 زيد. هادي شفتوها déjà la dernière fois، la Golf R لي بانت stock ماشي stock. هنا عندكم une RS Trophy، non ماشي Trophy pardon، c'est une RS normale. ومن عندكم une trois pardon. او ياكوزا. عندكم l'Alpine من هنا، c'est une Renault هذيك اللي ما يعرفش. الله يبارك. يبانوا لي تيربو منه. Perforé ventilé CSP تاع CSP تاع الله يبارك. مغلفينها ب هذا ماشي noir normal، c'est noir mat. على زدريه بالروج ما شاء الله، les jantes OZ. وهادي déjà هضر لي عليها مهدي DZ، نحكي لكم la page تاعو مهدي DZ Motors. البارح كيف تفينات هذه كانت حمراء ودوكا دخل ماشي ما غلفهاش، هي مصبوغه هذه، اللي ما على بالوش هي مصبوغه. C'est une R تاع مي فريد، كسب 13 R الله يبارك. وهذه هي la 13، هذه هي 13 numéro 13. وهنا كيف كيف عندكم S3 berline، ماشي coupé ماشي ال Sportback، c'est une berline ب les jantes OZ كيف كيف الله يبارك. هاي لك Sierra. Voilà, c'est une Ford Sierra. الله يبارك. Akrapovič كيف كيف Akrapovič، الله يبارك. هذا الله اعلم كيف كيف la sortie Akrapovič، والله اعلم، الله اعلم. هاي لك الوحش، هذه هي الصح. ماشي بان والو لداخل malheureusement. على بالكم شنو هذاك وهذاك ما يبانوا من تحت. الله يبارك. الله يبارك la couleur. وهذه مصبوغه ماشي مغلفه. الله يبارك. Maxton، الله يبارك. C'est une S3. ما يبان والو bien sûr. هذا راكم شفتوها déjà في la vidéo اللي فاتت déjà في la vidéo قبل. الله يبارك. هذه la partie واحد، من بعد ندير لكم la partie deux. صبرك ما تجيش la vidéo ثقيله. Normalement ورينا لكم كامل واش كاين دوكا. اذا كان زادوا جاو وانا مازال ما رحتش راني نزيد نوري لكم. اذا كان مازال ما كانوا مازال ما جاوش، العشية مور الفطور ان شاء الله. صح فطوركم. هاي ليك العزا، راني رايحين دوكا ومن بعد نوليو. كيش تعرف بلي طوموبيل ديالي تصيب هادو كاع هنايا.